إذن الاقتصاد راه فوق كتافكم نتوما، لأن بالاقتصاد وبالإنتاج ومناصب الشغل اللي تخلقوها والمداخل للميزانية تاع الدولة، الميزانية تاع الدولة اللي ماهيش تمشي في الفخفاخة ولا في الميزانية تاع الدولة، راها تعاود تتوزع، راها مستشفيات، راها مدارس، راها ثانويات، راها طرق، راها سكة حديدية، راها كذا. لحد الآن كنا بالتقريب باش نلبيو الحاجيات تاعنا كلها كنا نمشيو ب70% بالعملة الصعبة نتاع البترول. ماذا بينا حنا نعوضها بالمداخل الضريبية. اللي يقول لك أنا ما نربحش، هذا غير يمشي يبعد من دروك. اللي يخدم ويتعب لازم يربح. حنا قلنا الربح يجيب نفس طويل. هاد les coups de fusil، هذا اللي يبغي في عملية واحدة يدير 30 مليار، هذا غير يمشي لبلاصة أخرى. هذا c'est fini. هاد الأمور هذه أنت تربح، أنا نحافظ عليك، ما نتقلش عليك بالضرائب. راني نشوف الوضعية نتاعك باش نخليك تاني أنت متوازن في المصنع تاعك ولا في كذا، ولكن كما يقولوا بالعامة، أنا نقول لك سيدي وأنت فهم قدرك. حنا كاع هاد الصناعة وهاد المشاريع، هذه المساعدات باش تجيب حاجة للميزانية تاع الدولة وباش ما نمشيش للمديونية encore une fois.